انت ما بتاكلش ليه؟ لا يا حبيبتي انا الحمد لله شبعت. ايه؟ مش مصدقه ان انا شبعت؟ لا انا شايفه انك ما اكلتش. شايفه ان انا لسه جعان يعني؟ او يمكن كلت في حته تانيه. تبقي مش بتشوفي كويس يا حبيبتي. اقول لك بقى انا شايفه ايه بالظبط؟ ده احنا عندنا وجهه نظر تالته. وهي دي الصح. وانا بقى بموت في الصح واحب اعرف. انت خايف تاكل كتير عشان انت اللي هتدفع الحساب. هي وصلت لكده يا حبيبتي. عشان كده بقول لك كل براحتك يا حبيبي وانا اللي هدفع. لا كلي انت يا حبيبتي. على فكره انا بحب اشوفك قوي وانت بتاكلي. وانا بحبك قوي. كل معايا بقى يا حبيبي. صدقيني شبعت. زمان الله يرحم ابويا كان يقول لي كلي يا بنتي يا سماح. اقول له شبعت. يقول لي يا بنت ما تقوليش شبعتي. قولي الحمد لله. انت بقى شبعت يا حبيبي؟ الحمد لله يا بنت يا سماح. ايوه كده شاطر. بس انا عايزك تاكلي وما تقوليش الحمد لله دلوقتي. الحمد لله في كل وقت وعلى اي حال. انت عارف ان ابويا الله يرحمه كان نجار؟ انت حكيتي لي الحكايه دي قبل كده. بس ما حكيتلكش كل حاجه. انت الوحيد اللي عايز اقول لك كل حاجه. نفسي تعرف عني كل حاجة. عارف ليه؟ عشان ما بقاش خبيت عليك حاجة أبدا. يعني بقى ما خنتكش. قلتي لي إنك مسافرة فرنسا. كان هحضر مهرجان كان. ما تيجي معايا. للأسف أنا مسافر كمان يومين ثلاثة ألمانيا. خلاص تبقى اتحلت. نتقابل هناك وناخد القطر من فرنسا لألمانيا. أنا نفسي نلف أوروبا كلها مع بعض. أنا صحيح لفيت أوروبا كتير لكن معاك أنت هتبقى حاجة تانية. هتبقى تانية وتالتة ورابعة كمان. شكرا يا أهو أنا اللي هدفع علشان ما تقوليش إني بوفر. أنت بتغير الموضوع ليا وجيه. علشان لازم نتكلم في حاجة تانية. أنت عارف أنا بحب أسافر ليه؟ أكيد علشان تشوفي بلاد تانية. لا عشان أمشي من غير لا تزويق ولا مكياج ولا نظارة ولا كده. أروح مكان محدش يعرفني فيه. والبلد اللي محدش يعرفك فيها شيل المكياج وامشي فيها. اتفضل يا فندم. تكر. لا حلوة يا حبيبي. هتنزل؟ أكيد هنزل عشان أوصلك حتى لغاية الباب. طب يلا انزل. قبل ما انزل كل سنه وانت طيبه يا حبيبتي. واو مش ممكن. حلوه؟ الحلو ان انت فاكر عيد ميلادي يا حبيبي. انت جميل قوي. علشان بحبك يا حبيبتي. اسمحي لي بقى. لا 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 مش هنا. اسمح لي انت بقى تنزل. كفايه انك ضيعت عليا المفاجاه. مفاجاه ايه؟ مفاجاه عيد ميلادي. يلا بقى تعالى. لازم اجيبك هنا ليه؟ عشان تولع لي الشمعة دي وتحتفل معايا بعيد ميلادي لوحدي. هو ده جمال الحكاية. الدنيا كلها بقت راجل واحد. انت اختصرتها في راجل واحد. وانا مش لازم لي غير راجل واحد بس. هو انت. لبسني هديتي. مش حطيتي في الشمع؟ هي شمعة واحدة بس. فين بقى الشمعة؟ انتي صالحتيني بكل حاجة ما عدا سنك. 21 مارس 1958 يعني دلوقتي الساعة 12 بالظبط. عندي 27 سنة.
25 سنة وخمس شهور و16 يوم. ايه رأيك بقى؟ في حاجة تانية عايز تعرفها؟ يعني أنا كده أكبر منك بأربع سنين بس. حبيبي أنت أكبر من الناس كلها وفوق الناس كلها، بس مهما كبرت أنت ابني وحياتي وروحي وأغلى ما